السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعينا الكرام عبر قناتنا عبد الواجد يوتيوب لأحوال طقس. إذن متابعينا الكرام، ننتظر اضطراب جوي سيكون نشيط محمل بأمطار غزيرة ورياح ستكون قوية قد تفوق 40 إلى 50 كيلومتر في الساعة. إذن هذا الاضطراب متابعينا الكرام سيدخل المناطق الجزائرية بداية من الاثنين مساء إلى الليل، سيدوم إلى غاية الخميس 10 من شهر سبتمبر 2020. إذن إليكم هذه النشرية جوية تحذيرية لبعض الولايات التي قد تشهد أمطار غزيرة معتبرة، خاصة أمسية الاثنين إلى الفترة الليلية. إذن ولايات سكيكدا بالإضافة إلى ولاية جيجل، ولاية ميلا، ولاية قسنطينة، شرق ولاية سطيف، بالإضافة إلى شمال ولاية باتنا. إذن كل هذه المناطق هي معنية بأمطار ستكون معتبرة وقد تتشكل سيول قوية في بعض المناطق. إذن نرجو أخذ كل الحيطة والحذر أيضا لكل المسؤولين ولكل المتابعين في كل هذه المناطق، أخذ الأمور بجدية وتنظيف البلوعات مثلا والأودية لتسرب هذه المياه القوية. إذن متابعينا الكرام، العديد من المناطق الشرقية قد تشهد أمطار بداية من الاثنين مساء، خاصة السواحل الشرقية والمناطق الشرقية الداخلية. المناطق التي ذكرناها سالفا قد تشهد أمطار كما قلنا غزيرة ومعتبرة، وكما قلنا ولاية سكيكدا، ولاية جيجل، ميلا، ولاية قسنطينة، شرق ولاية سطيف، وشمال ولاية باتنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.